السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معايا هذا الفيديو اليوم البنات، غادي نشارك معكم cake roulé بطريقة جد سهلة وسريعة بواحد جينواز ناجح من اول تجربه، والمذاق البنات بلا ما نقول لكم. غادي ناخذ واحد ال bol، غادي نديرو 4 ديال البيضات، وعندنا 5 ديال الملحة، وواحد ال vanille، 5 ديال المعالق ديال السكر. اللي كتبغي الحلاوة بزاف البنات دير 7 د المعالق ديال السكر، انا 5 د المعالق جاتني الحلاوة هي هذيك. من بعد غادي نطلعوا البيض مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالو ويتبدل اللون ديالو. ضروري البنات من البيض يكون خرجناه من الثلاجة قبل باش ينجح معنا الجينواز ديالنا. هذا هو القوام ديالو. من بعد غادي نزيد 8 د المعالق ديال الدقيق، انا حاسباهم البنات. نديرو 4 د المعالق ديال الدقيق في الاول، ونبقاو ندخلو في الدقيق من التحت لاعلى باش الهواء اللي دخلناه في البيض يبقى هو هو. من بعد عندنا واحد الخماره ديال الحلوة، وزدت 4 د المعالق اخرين كبار ديال الدقيق. ضروري البنات ما ندخلو في الدقيق غير بشوية باش الجينواز ديالنا ينجح معنا. من بعد غادي ندخل الفران اللي دخلته انايا بارد، ودخلت فيه الجينواز ديالي، خليته 5 و 6 دقائق يكون الجينواز واجد. من بعد طلعت crème fraîche بلا سكر البنات، اللي بغات دير السكر دير السكر. خلطت crème fraîche حتى تحصلت على هذا القوام. من بعد ما خرجت الجينواز ديالي درت فيه crème fraîche وروليتو البنات. من بعد غادي نزينو معكم، غادي نغلفو كامل ب crème fraîche. ضروري ما تكون crème fraîche باردة باش يجينا الشكل ديالها زوين. غنبقاو هكا حتى نكملوا التزيين ديال الكيك ديالنا. غير جربوها البنات راه كيجي رائع. من بعد البنات كان عندي دانيت شوكولا، درت به خطوط البنات باش نزين به. نتوما زينوا باي حاجة عندكم، شكلاط، دانيت كراميل اللي عندكم زينوا به، حتى لوز effilé وكاكاو effilé كيجي رائع. من بعد جبت ال cordon درت خطوط جات بهذا الشكل كتجي رائعة البنات. درتها في الثلاجة حتى بردت وتمسكات، عاد خليتها ما خليتهاش بزاف، ضروري تخلوها ساعة في الثلاجة قبل ما تقطعوها وتقدموها. كتجي رائعة البنات، مذاق رائع وشكل رائع بلا ما نقول لكم البنات. طريقه جد سهلة وجد ناجحة من اول تجربه، غير جربوها البنات وردوا عليا الخبار. غادي نقطعها معكم تشوفوها وشوفوا الشكل ديالها رائع والمذاق اروع البنات. يلا البنات ما تنساونيش من ال partage و like والاشتراك في قناتي. تهلاو في روسكم، السلام عليكم.